السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا البنات، انا اليوم غادي ندير ال gourmette بال crochet، وجيت غادي نتشاركوا معكم واحد الصراحة واحد الطريقة زوينه، و الصراحة كتبان بحالها بحال الراندا، ما كتفرقيش ما بينها وبين الراندا. دابا انا واخا خدمت هنايا ماشي مشكل، انا غنبدا معكم بحال يلا بديت من الاول. المهم ديما كندوزو الحبكة هي الاولى بحال ما هكا. الحبكة راه كلشي كيعرفها وراني حاطاها في القناة ديالي. المهم دابا انا جيت غادي نجي لهنا لهاد العين وغادي ندير عمود. انا غادي نخدم معكم غير بشوية باش تفهموا. العمود الاول، ها العمود الثاني، العمود الثالث. هاهما دابا عندنا ثلاثة ديال الاعمدة. كنلف الخيط على الكروشي وكنرجع من ورا هاد ثلاثة الاعمدة هكا. اللفة الاولى، الثانية، الثالثة، وما كنزيرش، كنخليها مرخوفه شوية باش كيبان يجينا بحال شكل ال gourmette بحال ما هكا. وكنخرج هاد الاعمدة بثلاثة هكا، كتجي مباشرة العين اللي قبالتها، العين اللي قدامها. ثاني كنبدا ندير العمود الاول، العمود الاول، العمود الثاني، العمود الثالث. كنلف الخيط على الكروشي وكنجي كنبقى كنغلف هاد ثلاثة الاعمدة. المرة الاولى نعاود نغلفهم المرة الثانية، ونعاود المرة الثالثة، وكنخلي الخدمة مرخوفه كما قلت لكم البنات. ها انتم الخدمة كتبقى مرخوفه باش تجينا على شكل gourmette صافي. وكنخرج هاد الاعمدة بثلاثة. ها هي الصراحة راه كتجي زوينة، حنا ما كنفوتو حتى شي عين. غنخدم معكم بشوية باش تكون الخدمة مفهومه، حيت بزاف ديال البنات كيحيروا في هاد ال gourmette ديال الكروشي. دابا انا درت ثلاثة ديال الاعمدة، غادي نلف الخيط على الكروشي ونجي كنغلف هاد الاعمدة. واحد، جوج، انا كنخدم وانا كنجبد بحال هكا كنسرح. ثلاثة، غادي نخرج هاد الاعمدة بثلاثة بحال ما هكا صافي. كنجي تاني مباشرة للعين اللي قدامها. ها هما ثلاثة ديال الاعمدة. دابا كنجي كنغلفهم ثلاثة ديال الاعمدة النيت بحال ثلاثة ديال سميتو ثلاثة ديال الدورات. هما دابا درت ثلاثة ديال الاعمدة، انا غادي نجي نغلفهم. واحد، جوج، انا كنخدم وكنجبد. ثلاثة. المهم كتجبدي غير القياس. انا خرجت هذوك الاعمدة بثلاثة صافي. كنجي للعين اللي قدامها، واحد، جوج، ها ثلاثة. واحد، جوج، 3. المهم دابا هذا خسروا ليا، غنعاود 1 2 3. الصراحة هاد الخدمة راه كتجي زوينة البنات، هي السيدة طارزه هاد الطرزه، الخيط باش طارزين هو باش غادي نخدم، باش غندير ديك الكورميطه. المهم ما كنفوتو حتى شي عين. ثلاثة ديال الأعمدة كنرجع كنغلفهم بثلاثة ديال الأعمدة نيت، ها 2 ها 3 صافي. وكنخرج الأعمدة بثلاثة، فاش كنغلفهم كنخرج كنكون كاع لاويهم على الكروشي وكنخرجهم دقة واحدة. ثلاثة، 1 2 3. المهم 3 ديال الأعمدة و3 باش كنغلفو، 3 3، ها 2 ها 3، وكنخرجهم دقة واحدة. قلنا 3 ديال الأعمدة و3 باش غادي نغلفوهم، 1 2 3 صافي. وكنخرجوا دقة واحدة. هانتوما البنات دابا انا خدمت هاد الجهة وخدمت هاد الجهة، دابا غادي نجي باش نزديهم. دابا غادي ندور الخدمة بحال ما هكا، غادي نقلبها على الجهة الاخرى. المهم البنات دابا انا جيت قاديت، دابا انا جيت بديت من القدام، قاديت هاد الجهة مع هادي، انا غادي نجي لهنا. المهم انا كنعبر قد هاد الجهة قد هادي بحال صافي. كنجي لهنا صافي، غادي نثبت الخيط بحال ما هكا صافي. غادي نعقد مزيان. صافي ما نقطعو تنخدم عليه شوية صافي. غنجي ندير السلسلة 1 2 3 صافي. وكنجي ما بين هاد القرميطه والاخرى صافي، وكندير غرزه حشو بحال ما هكا البنات، بحال ما هكا. هاد الخيط غادي نخدم عليه شوية صافي، وغادي نقطعو. كندير ثاني في السلسلة 1 2 3، وكنجيو ثاني ما بين هاد القرميطه والاخرى هكا. المهم دابا انا قالبه الثوبه البنات، غادي نقطع هاد الخيط باش ما يبقاش كيعنكشني. 1 2 3. وانتم عينكم ميزانكم غتشوفوا السلسلة باش ما تجيكمش خدمة هكا مكروفه، ولا تلاجتكم كاع ديروا حتى 4 في السلسلة ديروهم ماشي مشكل. 1 2 3. الخيط واخا داير هكا مشنت شوية، معليش حيت انا قالبه الخدمة دابا. جوج، ثلاثة. واحد، جوج، ثلاثة. صافي كنجيو ما بين هاد الكورميطه والاخرى وكندير غرزه حشو وكنكرف باش ما تجينيش الخدمة تاني هكا متيسعه بزاف ولا. واحد، جوج، ثلاثة. صافي كنبقاو غاديين البنات بحال ما هكا حتى تنساليو هاد القفيتين ديالنا. دابا انا غادي نقلب ونوريكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هانتوما البنات بعد ما قلبنا الخدمة ديالنا هي كتجينا على هذا الشكل. الصراحة راه كتجي زوينة. بعد ما كتصلح وكنكملوا البياسه ديالنا كاملة راه كتجي غزاله البنات. انا باش البنات نطول عليكم الفيديو اكثر من هكا، بعد ما نسالي كاع خطره واحدة ان شاء الله راه غادي نوريكم كيفاش جا. المهم البنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، واللي عجبو هذا الفيديو ما ينساش يتابونا عندي في la chaîne ديالي باش يتوصل بكل جديد، فضلا منكم وليس امرا. تلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.